استقبلت مؤسسة مؤمنون بلا حدود في رحاب صالونها جدل الثقافي يوم السبت 13 يونيو حزيران المفكر اللبناني المختص في الفلسفة والفكر الإسلامي الدكتور رضوان السيد، الذي دعا إلى إعادة قراءة الموروث الديني ونبذ دعوات القطيعة معه، كما دعا إلى تأهيل المؤسسة الدينية التقليدية ورد الاعتبار للجماعة بصفتها المسؤولة عن تحديد ثوابت الدين وصمام أمان أمام دعاوي الحركات الإحيائية الفصامية. وقد أكد المفكر اللبناني على أهمية الموضوع الذي احتل جزءا ليس باليسير من انشغالاته خلال السنوات الماضية. كنت في كتابي الأول الأمة والجماعة والسلطة 84 والثاني الجماعة والمجتمع والدولة 97 قد درست بطرائق مفهومية ركائز التقاليد الدينية والثقافية العامة للأمة في أزمنتها الكلاسيكية، وأرفقت ذلك بعشرات الدراسات الجزئية وعشرات النشرات التحقيقية لنصوص قديمة في الفكر السياسي وأصول الفقه وعلم الكلام. أما في كتب الخمسة عن العرب والإسلام في الأزمنة الحديثة فقد ركزت على 3 أمور: وقائع وسياقات وشخصيات ما صار يعرف بزمن النهضة 1800-1950، وظهور الإحيائيات الأصولية الإسلامية 1930-1990، وثالثاً تأزمات ومخاضات الأوضاع العربية والإسلامية في الحقبة المعاصرة 1990-2011. وطرح الدكتور رضوان السيد رؤيته حول الموروث الديني عبر دراسة انسدادات الثقافة العربية الإسلامية خلال قرون أفضت بحسبه إلى ظهور تيار ديني يدعو إلى تجاوز التقليد، وهو تيار انقسم إلى اتجاهين: الأول سلفي أراد تصحيح مسار العقيدة، غير أن وجود دولة لهم بالحجاز جعلتهم لا يكترثون بزوال الخلافة التي كانت أصلا تعارض دعوتهم. أما الثاني فإصلاحي أراد تحقيق النهضة عبر الاستفادة من الغرب، وهو اتجاه نجح بفعل نضالات نصف قرن ضد التقليد في إحداث تصدع في جداره وانبثاق موجات الإحيائيين، والتي تبلورت في شكل حركات طرحت مسألة الشرعية الدينية واعتبرت الدولة والمجتمع معا فاقدين لها بسبب عامل السيادة النموذج الغربي وقيام الدولة الوطنية. كيف يمكن في لحظة انقلاب عالمي ونحن لسنا مستعدين لا ثقافيا ولا فكريا ولا مؤسساتيا أن نحضر في عالم يتهيأ فيما سردتموه علينا. ثانيا، هل مطالبة الإخوان اليوم بدولة مدنية يعد تطورا؟ أنا أتكلم عن الممارسة التاريخية ليس عن الجوانب المعيارية. أن من يتحكم في طبيعة الدين هو تاريخيا من يملك السلطة والقوة تاريخيا. حسب ما فهمت أن من أهم العوامل التي أدت إلى انهيار التقليد أو سرعت في الوتيرة بشكل كبير هو هيمنة ما سميت سببها. وبناء على ذلك حرر السيد دعوته في ختام المحاضرة إلى إحداث القطيعة في الوعي وليس في الواقع، بدليل أن غالبية المسلمين دخلوا العصر دون طرح السؤال، وهو ما وعاه يردف السيد كل من الطهطاوي وخير الدين التونسي وغيرهما من خلال إيمانهما بأن لا قطيعة إلا على مستوى الوعي بالواقع واختلالاته. في حركة حد وصار من الإعصار يقول بتطبيق الشريعة.